الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى آله. يقول المؤلف رحمه الله: وعن مطرف بن عبد الله بن الشخير عن أبيه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وفي صدره أزيز كأثيث برجل من البكاء. أخرجه الخمسة إلا ابن ماجه وصححه ابن حبان. نعم، هذا الحديث يرويه مطرف ابن عبد الله بن الشخير، وهو تابعي جليل، يرويه عن أبيه عبد الله بن الشخير، وقد وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم في بني عامر، وهو معدود في البصريين، يعني في العام 8 من الهجرة، يسمى عام الوفود، يعني بعدما فتح الله لنبيه صلى الله عليه وسلم مكة، قدم العرب من أنحاء الجزيرة يبايعون رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودخلوا في دين الله أفواجا، وكان من بينهم وفد بني عامر بن صعصعة، وكان فيهم هذا الرجل المبارك عبد الله بن الشخير رضي الله عنه. قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا من أعلى درجات الرواية، إذا قال الصحابي سمعت أو رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، معنى ذلك أنه قد انتفت الواسطة بينه وبين النبي عليه الصلاة والسلام، فقد رأى رأي عين أو أنه سمع بأذنه. ومر معنا ذلك في قول سيدنا عمر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول: إنما الأعمال بالنيات. فهنا عبد الله بن الشخير رضي الله عنه يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وفي صدره أزيز. الأزيز أيها الإخوان فعيل، وهو صوت غليان القدر، صوت غليان القدر. معلوم بأن في لغة العرب اسم الصوت إما أن يكون على فعيل كأزيز وصفير وعويل وما إلى ذلك، وإما أن يكون على وزن فعال، فعال كبكاء ومكاء وصراخ ونواح ونحو ذلك، والفعيل كالنهيق والزئير والصهيل وما إلى ذلك. وفي صدره أزيز، أزيز، الأزيز صوت غليان القدر إذا فارت بما فيها. وفي صدره أزيز كأزيز المرجل. المرجل هو القدر الذي يطبخ فيه الطعام، القدر الذي يطبخ فيه الطعام. والحافظ رحمه الله ساق هذا الحديث من أجل أن يبين أن البكاء من خشية الله في الصلاة لا يبطلها، بل هي درجة من أعلى الدرجات، كما قال ربنا جل جلاله: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. وقال جل من قائل: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى ورتل القرآن فمن خشيته لربه جل جلاله ومن فقهه لمعاني كتابه سبحانه وتعالى ومن استحضاره عظمة من يقف بين يديه جل جلاله، فإنه عليه الصلاة والسلام كانت تنتابه حالة من البكاء فيغلي صدره ويكون له صوت كصوت المرجل إذا اجتمع غليانا. وهكذا كان أصحابه رضوان الله عليهم. ولذلك لما كان في مرض موته وقال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس، قالت عائشة: يا رسول الله، إن أبا بكر رجل أسيف لا يسمع الناس من البكاء. أسيف أي رجل عنده تحزن
عنده تخشع، فإذا رتل القرآن بكى. وهذه الصفة ما كانت طارئة على الصديق رضي الله عنه، بل كانت ملازمة له منذ أسلم. ولذلك كان يقوم في داره فيصلي بالليل وهو يبكي. وكان النساء والصبيان من قريش وهم على الكفر يتسورون من أجل أن ينظروا إلى أبي بكر ويعجبون من حاله رضي الله عنه، حتى خشي الكفار على نسائهم وصبيانهم من أن يفتنوا بحال هذا الأواه البكاء عليه من الله الرضوان. كذلك سيدنا عمر رضي الله عنه كان يرى في خديه خطان أسودان من أثر البكاء. وكذلك علي رضي الله عنه وصفه بعض تلاميذه وهو ضرار بن ضمرة، قال: كان والله بعيد المدى شديد القوى، يقول فصلا وينطق عدلا، يتفجر العلم من جوانبه وتنطق الحكمة من نواحيه. وأشهد بالله لقد رأيته في بعض مواقفه وقد أرخى الليل سدوله وغابت نجومه قابضا على لحيته يبكي بكاء المسكين ويتململ تململ اللديغ، يقول: يا دنيا غري غيري ألي تعرضت أم إلي تشوقت؟ هيهات هيهات فقد طلقتك ثلاثا لا رجعة فيها، فأمرك يسير وخطرك حقير. هكذا كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رجالا ونساء. ولذلك قامت أمنا عائشة رضي الله عنها ليلة كاملة وهي ترتل قول ربنا جل جلاله: فمن علينا ووقانا عذاب السموم. قبل ذلك قوله سبحانه: إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. وهكذا أهل الجنة بين ربنا جل جلاله أنهم كانوا في الدنيا أهل حزن وكان بكاؤهم طويلا، ولذلك إذا دخلوا الجنة قالوا: الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، وقالوا: إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. بينما أهل النار والعياذ بالله كانوا في الدنيا أهل ضحك ولعب سرور، كما قال ربنا جل جلاله: إنه كان في أهله مسرورا. وقال: إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون. وقال: فيسخرون منهم سخر الله منهم. يعني كانوا في الدنيا أهل سخرية وغمز ولمز وضحك وفرفشة، ولذلك في الجنة يطول بكاؤهم. أما الطيبون الصالحون الذين عظموا ربهم فقد كانوا في الدنيا أهل حزن وبكاء، ولذلك يفرحون إذا دخلوا الجنة. قال الله عز وجل: وعزتي لا أجمع على عبدي أمنين ولا خوفين، فمن أمنني في الدنيا أخفته يوم القيامة، ومن خافني في الدنيا أمنته يوم القيامة. فسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قام في الصلاة فإنه يغلي صدره كأزيز المرجل، وكذلك خارج الصلاة، كما ثبت في الصحيح من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم طلب منه أن يقرأ عليه شيئا من القرآن، قال: فقرأت صدر سورة النساء حتى إذا بلغت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا، قال: حسبك. فنظرت فإذا عيناه تذرفان عليه الصلاة والسلام. وهكذا المتشبهون بهم من الطيبين عليهم أن يستحضروا يعني هذا المعنى،
وفائدة هذا الحديث كما ذكرت لكم بأن البكاء في الصلاة من خشية الله لا يبطلها. من بكى في صلاته من خشية الله فهو على خير عظيم. نقف عند هذا الحد